السلام عليكم أعزائي طلبة السنة الأولى بكالوريا مع درس جديد من دروس اللغة الفرنسية. في الدرس بحول الله غادي نقدموا ولا غادي نخصو pour les questions du chapitre numéro 7 de la boîte à merveilles. غيتعلق بالأسئلة ديال الفصل الأدبي السابع ديال المؤلف لا بواط à merveilles. كيف ما عودتكم كذلك في هذا الدرس إن شاء الله غادي نشوفوا جميع الأسئلة المتاحة. دونك نبداو على بركة الله مع السؤال الأول اللي كيقول Qu'est-ce que les femmes avaient acheté pour la Shoah؟ أشنو شرات النساء من أجل عاشوراء؟ دي طومبوران، شراو دفوف ولا طبول اللي هي أدوات موسيقية. دوزيام كيسيون كيل انسترومون دو ميوزيك افي زينب؟ شمن أداة موسيقية كانت عند زينب؟ ان مينيسكول طومبوران، كان عندها واحد الطبل صغير ولا واحد الدف صغير. السؤال الثالث كيل انسترومون دو ميوزيك معلم عبد السلام افي-تيل اوفير ا سون فيس؟ شمن أداة موسيقية هداها معلم عبد السلام لولدو بمناسبة عيد عاشوراء؟ ان ترومبيت، واحد الناي ولا بوق. السؤال الرابع كي هي حموصة؟ شكون هو حموصة؟ سي ان كاماراد دو كلاس دو سيدي محمد، هذا زميل ديال سيدي محمد في الكتاب ولا في المسيد. السؤال الخامس كيل ايتي لو فري نون دو حموصة؟ شنو هو الاسم الحقيقي ديال حموصة؟ حموصة راه غير لقب من الألقاب اللي كيتلقبوا بها الأطفال بيناتهم في الشارع. الاسم الحقيقي ديالو هو عزوز برادة. La question 6. Pourquoi Hamoussa vint-il interrompre le récital à la trompette du narrateur؟ علاش حموصة جا وحبس سيدي محمد من داك الغناء اللي كان فيه ولا داك الطرب اللي كان فيه بديك الآلة اللي عطاها الأب ديالو؟ Il a été envoyé par le maître pour chercher سيدي محمد. أرسل من طرف الفقيه باش يبحث على سيدي محمد. السؤال السابع Quand les femmes commencèrent-elles à essayer leur tambourin؟ امتى النساء بداو يستعملوا دوك الطبول اللي شراو استعدادا لعاشوراء؟ 2 jours avant l'Ashura، بداو بيومين قبل عاشوراء. السؤال الثامن كيقول Quel travail attendait سيدي محمد ومسيد؟ شنو هو العمل اللي كيتسنى سيدي محمد في المسيد؟ Découper des mèches pour les lustres، انه يبدا يقطع الفتيلات ديال النجف كما كنقول العربيه ولا المصباح، المهم النجف. La question 9 qui est allé chercher le pétrole pour la لازوبيدا؟ شكون اللي مشى يشري الزيت ديال المصباح اللي كتستعمل لالا زبيده؟ دريس العواد. دونك دريس العواد هو اللي تكلف بهذه المهمه. السؤال العاشر كيقول quelle récompense لالا كنزه a-t-elle donné à سيدي محمد pour lui avoir apporté la menthe؟ شنو هي الهديه ولا الجائزه ولا سي اون ريكومبونس لالا كنزه اللي عطات لسيدي محمد ملي تسخر وجاب ليها الشاي؟ اون بواني دو غران دو سيزام، عطاتو واحد الحبوب ديال السمسم ولا اون بواني دو غران دو سيزام. La question 11 où le père du narrateur amena-t-il سيدي محمد dans un premier temps؟ فين المعلم عبد السلام دا معاه ولدو سيدي محمد في المره الاولى؟ dans les souks pour acheter des jouets، دا الاسواق باش يشري ليه اللعاب. السؤال الثاني عشر quel jouet acheta معلم عبد السلام à son fils؟ شنو هما اللعاب اللي معلم عبد السلام شرا لولدو سيدي محمد؟ un tambour، un petit chariot et une nouvelle trompette. شرا ليه واحد الدف ولا الطبل وشرا ليه واحد الشاريو وشرا ليه كذلك واحد البوق ولا واحد الناي. السؤال التالي quel achat fit le père à Bab Moulay Idriss et à quoi allait-il servir؟ المعلم عبد السلام شنو شرا في باب مولاي إدريس ولاش غادي يصلح داك المقتنيات لاش صالحه؟ ان سيرش اوفرير او ميتر ديكول، شرا واحد لو سيرش اللي غادي يقدمو كهديه للفقيه ديال المسيد. كيسيون 14 كي سي عبد الرحمن، شكون هو السي عبد الرحمن؟ سي لو كوافور، هو الحلاق. السؤال الخامس عشر Pourquoi le narrateur n'aimait-il pas Sidi Abdelrahman Le coiffeur serait chargé de le circoncire. داك الحلاق هو اللي يقوم بالختان ديال سيدي محمد.
دونك هو خايف منه دابا ومن دابا ما حاملوش. السؤال التالي كيقول à quel spectacle assista سيدي محمد chez le barbier؟ شنو هو الحفل اللي حضر ليه سيدي محمد عند الحلاق؟ لا براتيك دون سينيي، دوك الناس اللي كيمشيو يديروا الحجامه، دونك حضر لواحد الحصه ديال الحجامه. لا كيسيون 17 كي سيدي احمد؟ شكون هو سيدي احمد؟ سي لو فيس دو حاج علي العمراني لو مارشون دو تاي، هو الابن ديال الحاج علي العمراني، التاجر ديال اتاي ديال لو تاي. السؤال التالي كي سيدي احمد وكي سيدي احمد الي تي لي بوزي؟ بمن غادي يتزوج سيدي احمد؟ لا في دو سيدي عمر لو نوتير البنت ديال، ولا في دو سي عمر البنت ديال السي عمر لو نوتير. من بعد que veut dire se marier selon le coiffeur؟ ما معنى الزواج بالنسبه لو كوافور؟ شنو هي الكلمه ديال الزواج القيمه ديالها عند الحلاق؟ سي كريي دي ليان دو بارونتي، دير واحد العلاقات ديال الابوه avec une autre famille مع اسره اخرى، y avoir des enfants الحصول على اطفال، capable d'aider leurs parents ولا les parents dans la vieillesse، انهم ينجبوا اطفال اللي غادي ينفعوهم اللي غادي يكبروا اللي غادي يكونوا شيوخ، دوك الاطفال اللي ينجبوا غادي ينفعوهم ان شاء الله. دونك هذا هو المفهوم ديال الزواج عنده. السؤال التالي كاريفاتيل سيدي محمد alors que le coiffeur le rasait؟ شنو وقع سيدي محمد ملي كان الحلاق كيحلق ليه ولا كيحسن ليه الشعر ديالو؟ il s'endormait نعس اولا بدا النعاس. La question 21 à quelle heure لالا زبيده réveilla-t-elle son fils le jour de l'Ashura؟ في اي ساعه لالا زبيده فيقات ولدها يوم عاشوراء؟ à 3h du matin مع 3 ديال الصباح. من بعد quand le narrateur avait-il l'impression qu'il était devenu un autre homme؟ امتى سيدي محمد حس براسو بانه اصبح شخص اخر؟ quand il a mis ses habits neufs ملي لبس اللباس ديالو الجديد. La question 23 quel désagrément rencontra Sidi Mohamed malgré son sentiment de supériorité dans ses habits neufs؟ شنو هو الاحساس السيء اللي حس به سيدي محمد رغم انه كان لابس لباس اللي هو جديد وكيعطيه واحد القوه واحد المظهر اللي هو جميل؟ لي فيتمون لي بابوش نيتي با سا تاي، اللباس اللي كان لابس وتا داك البلغه اللي كان لابس ما كانوش في لاطاي ديالو في الحجم ديالو. La question 24 quelle impression avait le narrateur en poussant la porte du مسجد le jour de l'Ashura؟ شنو الاحساس اللي حس به سيدي محمد ملي دفع الباب ديال المسجد يوم عاشوراء؟ de vivre une fête fabuleuse، انه يعيش واحد الحفله اللي هي خارقه للعاده جميله رائعه. من بعد السؤال التالي كيقول quelle récompense donna le faqih aux écoliers après avoir célébré la fête ومسيد؟ شنو هي الجائزه اللي قدم الفقيه ولا هديه اللي قدم الفقيه للتلاميذ ديالو من بعد ما احتفلوا بالعاشوراء في المسيده؟ عطاهم 3 jours de repos 3 ايام كعطله للراحه. السؤال التالي كيقول quel a été le programme de معلم عبد السلام et de son fils après le petit déjeuner de l'Ashura؟ شنو هو البرنامج اللي كان واضع المعلم عبد السلام هو ولده من بعد الغداء ديال يوم عاشوراء؟ accomplir la prière collective à مولاي إدريس، انهم يمشيو يقوموا بصلاه جماعيه في مولاي إدريس. من بعد السؤال التالي كيقول quel imprévu changea le programme prévu pour l'après-midi de l'Ashura؟ شنو هو الحدث الغير منتظر اللي وقع اللي بدل هذا البرنامج اللي كان واضع المعلم عبد السلام؟ سي لاريفي inattendue دو لاله عائشه، القدوم الغير منتظر ديال لاله عائشه اللي قامت بزياره للاسره ديال سيدي محمد. السؤال 28 quelle envie folle avait سيدي محمد l'après-midi de l'Ashura؟ شنو هي ديك الرغبه المجنونه اللي كان كيحس بها سيدي محمد في بعد الظهيره من يوم عاشوراء؟ جوي والطومبور على ترومبيت، كان عنده واحد الرغبه قويه انه
يلعب بالدف وبداك البوق ولا الناي اللي عنده اللي شرى الاب ديالو. السؤال 29: À quel moment de l'après-midi de l'Ashura Sidi Mohamed reçut-il la permission de monter sur la terrasse؟ في أي وقت من بعد الظهيرة من عاشوراء سيدي محمد تلقى الأوامر ولا تلقى التصريح ولا الإذن باش أنه يطلع على طيراس ويلعب حتى هو. C'est lorsque Lala Aïcha s'apprêtait à raconter un secret. ملي لايلة عائشة كانت كتستعد باش تعاود واحد السر للنساء. هكذا كنوصلوا للنهاية ديال الدرس ديالنا لهذا اليوم. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله والدراسة وشوية ديال الاجتهاد وما يكون غير الخير. إلى اللقاء في درس جديد إن شاء الله.